تنبيه، السيد هذا اليوم العيد ميلاد متاعو. كان تحبوا تعاونوا باش يفوت 15,000 ابوني وتهديوا له كادو صغرون، ما عليكم كان تنزلوا على البوطون سبسكرايب والنقوز اللي بحذاه، وما تنساش الشير يا فرير. وشكرا. صدقوني كان جاء داروين عايش معنا ويشوف المجلس التأسيسي التونسي امبوسيبل يطلعها نظرية التطور. شنية هي نظرية التطور؟ وشنية هي السويت نتاع نظرية التطور؟ اسكو يجي نهار ويولي الانسان سوبر هيومن والا الترا هيومن؟ الموضوع هذا قاعدوا يشوفوا فيه شله نتاع سيونتيفيك وفيلوزوف ويتسمى في الجارغون كولتوريل الترانس هيومانيزم. الحكايه هذه موجوده في برشا افلام، اما اكثر فيلم كيما انسبيري باش نحكي عن الموضوع هذا هو روبوكاب، فيلم خرج عام 1987 من اخراج بول فورهوفن. صحيح الفيلم هذا عملوا له ريميك اتش دي عام 2014، اما ديما نقعد فيدال للاوريجينز. anyway الفيلم هذا يحكينا عن الاوفيسي اليكس مورفي اللي تعرض لحادثه نتاع قتل من غانغستر ودغروه 10,000 دغره اللي خلوا له الاعضاء الحيويه نتاعو الكل تموت. في اطار البروجي اسمه روبوكاب فما شركه اسمها او سي بي كفلت اليكس مورفي وعوضت له الاعضاء الحيويه نتاعو الكل باعضاء اصطناعيه، ووقتها ولا مورفي شطرو انسان وشطرو روبو. الحقيقه ما نحبش نكمل سبويلي عليكم الفيلم خاطر فيلم طياره برشا، دونك نخليكم تكتشفوه وتشوفوا قصه اليكس مورفي في المجتمع نتاعو. حاسيلو من غير ما نطول عليكم، اليوم باش نحكيو على الترانس هيومانيزم AKA ما بعد الإنسان. شنية هي نظرية التطور؟ قبل ما نبدا نخرم عليكم لازمنا نبداو واضحين مع بعضنا، شنو هو الفرق بين النظريه والقاعده؟ لا تيوري اي لي تيوريم. من الاخر وعلى الاخر، القاعده هي اللي نجموا نثبتوها بتجارب ملموسه، والنظريه هي اللي ما نجموش نثبتوها بتجارب ملموسه، اما نجموا نشوفوها باغ دي زوبسيرفاسيون والا نحسوا التاثير نتاعها. مثلا الجاذبيه ما عندناش حاجه ملموسه اسمها الجاذبيه، اما نجموا نحسوا التاثير نتاعها ولا نشوفوها باغ دي زوبسيرفاسيون. باغ اكزومبل نجموا نشوفوا جاذبيه المراه هذيا. الحاسيلو من غير ما تنكزلنا على الكلافيه وبتدمغنا بكعبه. بريف من غير ما ندخل في الديتاي نتاع نظريه التطور، اول ناتوراليست طلع بالحكايه هذيا داروين؟ لا، جون باتيست دو لامارك اللي يقول السيلول AKA الخليه عندها القابليه انها تتحول وتتطور حسب المناخ اللي هي عايشه فيه، وخذاه في الليتيد نتاعو الكام نتاع الزرافات. قال في الزمان الزمني اللي الزرافات كان عندها عنق صغير والبيئه اللي عايشه فيها اشجار كبار، مادام الزرافات هذه ما كانتش تخلط على الماكله ولات تتحول وتطورت ولا العنق نتاعها طويل، دونك ولا عندنا زرافات عندها عنق صغير وفما زرافات عندهم عنق طويل. السؤال المطروح علاش ما عادش فما زرافات عنقهم صغير في العصر الحالي؟ الاجابه هي لا سيليكسيون ناتوريل. اون فيت الزرافات اللي عندها عنق صغير ما عادش عندها انرجي باش تتكاثر، والزرافات اللي عندهم عنق كبير مادام ما يخلطوا على الماكله عندهم انرجي ويجموا يتكاثروا اي جارونتيس تنقل الجينات المتحوله من جينيراسيون لجينيراسيون. جاء من بعد عمك داروين اعتمد على دراسات دو لامارك وقعد يسافر في جميع انحاء العالم. فما عصفور لفت الانتباه نتاعو، هالعصفور هذا رقاه في انحاء العالم اما ببعض الاختلافات في مستوى المنقار والاجنحه. هذا اللي خلى داروين يتاكد من نظريه التطور حسب المناخ الموجوده فيه الحيوانات. بدا داروين يقسم الحيوانات حسب الفصيله في دي جروب وقعد يلوج على القاسم المشترك بين الحيوانات هذه الكل. بدا الفكر الدارويني يكبر بشويه ويهتم بدراسه الانسان. نظريه الانسان تقول انه الانسان البدائي يعني جد بوك AKA هومو سابينس عنده سلف مشترك مع القرد. اي يعني الانسان كان قرد، عنده سلف مشترك، مش معناتها الانسان اصله قرد والا القرد اصله انسان، معناتها فما حاجه ولدت حاجه وتطورت ولات انسان وولدت حاجه وتطورت ولات قرد. نحب نلفت انتباهكم اللي بينك وبين الكوزان نتاعك القرد كعبتين كروموزوم دو ديفيرونس، هما عندهم 48 كروموزوم ونحن عندنا 46 كروموزوم. حاسيلو هذا ريزومي صغرون على نظريه التطور، وكما قلت قبيله ما نحبش ندخل في الديتاي نتاع النظريه هذه والجدل اللي قايم عليها. السؤال نتاعي اللي يقعد ديما مطروح، شنو هي لاسويت نتاع نظريه التطور على الانسان؟ معناتها شنو باش يولي الانسان بعد مليون سنه ولا اكثر؟ كي نشوفوا التطور التكنولوجي اللي بدا من الثوره الصناعيه قاعد يمشي اون اكسبانسيون، فما دي تيوريسيان قالوا ان لا سويت نتاع نظريه التطور هي لو ترانس هيومانيزم. شنو هو الترانس هيومانيزم؟
الترانس هيومانيزم قبل كل شيء هي حركه ثقافيه فلسفيه عندها برشا مؤيدين كيف ايلون ماسك مولا سبيس اكس ولا زولتان إيزفان اول ترانس هيومانيست مرشح روحه للانتخابات الامريكيه. الموفمون ترانس هيومانيست خذا قيمه كبيره بالتطور التكنولوجي في الطب. صحيح انه توا ما وصلناش لمرحله متقدمه في الترانس هيومانيزم، اما فما بعض البشر انتقلوا من مرحله الانسان الى مرحله ما بعد الانسان. فما برشا شركات في سيليكون فالي الجنه نتاع كل انجينيور I need to find a job. الشركات هذوما قاعدين يخدموا على الموضوع هذايا وعلى برشا بروجيات يوقفوا المخ اللي مالوريزمون في المجتمع نتاعنا ديما نقولوا امبوسيبل. بريف الترانس هيومانيزم نجم نقسموه لبرشا فروع، باش نحكي على زوز فروع انتريسونت على الاخر. الفرع الاولاني واللي هو جين ثيرابي، هي تكنيك تخلينا نتلاعبوا بالادي ان نتاع الانسان. ادي ان شنو هذا يا دقله؟ الادي ان هي بطاقه تعريف نتاع كل خليه في الجسم نتاعك. كل انسان عنده الادي ان الخاص به وهو اللي يحدد لك المواصفات نتاعك، مثلا لون عينيك، لون شعرك، التخفيص نتاعك الخ. الادي ان يتكون من 4 حاجات اساسيه، الا، السي، الجي والتي. لا ست فهمتك سي تي جي اوه. من غير ما تكسر راسك وندخلوا في التفاصيل والكومبوزيسيون شيميك نتاع الجماعه هذوما. اون فيت الادي ان كما قلت قبيله هو بطاقه تعريف نتاع الخلايا. كل ادي ان عنده كومبوزيسيون يونيك متكونه من كومبينيزون تاع الاربع حروف هذوما ا سي جي تي. مثلا السيد هذايا عنده كومبوزيسيون تاع الادي ان نتاعو ا سي تي جي جي ا الخ. الجين ثيرابي هي لا سيونس اللي تخلينا نتلاعبوا بالكومبوزيسيون هذيا. مثلا يجي عمك احمد يبدل لنا كعبه السي هذيا بكعبه التي هذيا، وهكا يولي لنا السيد هذا فرير دولوكس. وهكا تنجم قبل ما تغلط وتجيب لنا واحد كيف هكايا تختار له لون عينيه، لون شعره، والا لشنو يشبه. اما في العلم الدنيا ماهيش انستغرام وفلتروات، واخر هم نتاعنا هو المظهر الخارجي نتاع الانسان. الحاجه اللي تحفونا في الجين ثيرابي هي اللي نجموا نتلاعبوا بالادي ان نتاعنا ونخليو جهاز المناعه نتاعنا قوي. مثلا صغارنا نجموا نتلاعبوا بالادي ان نتاعهم ونخليو عندهم جهاز مناعه قوي برشا، بار اكزومبل ما عادش يمرضوا بالجريب ولا برشا امراض مخطره. سيرتو نجموا نقضيو على المرض اسمه الفريريزم. الفرع الثاني واللي هو السيبرنيتكس واللي هو اكثر موضوع يمس الترانس هيومانيزم. بدات فكره الترانس هيومانيزم بزرع بعض الاعضاء الاصطناعيه في جسم الانسان، مثلا القلب، الروالي، الخ. كيف في فيلم روبوكوب اول بيبليسيتي بدا بها الفيلم هي زرع قلب اصطناعي في جسم الانسان. كما يوضح لنا فيلم روبوكوب الترانس هيومانيزم هي عندما يقع دمج جسم الانسان اعضاء اصطناعيه، وهكا يولي الانسان ما عادش يستنى في رحمه واحد يتبرع له بالاعضاء. يعني نوليو كيف الكراهب كي تحل لنا قطعه اون بان نجموا نبدلوها بقطعه اخرى. في السيبرنيتكس ولينا نقسموا الهيومن زوز اقسام، الريبيرد هيومن والاوجمانتد هيومن. الريبيرد هيومن هما جماعه اللي كيف اليكس ميرفي حاولنا نصلحوا الاعضاء الحيه بمواد اصطناعيه. هالطريقه هذه قاعده تعاون في برشا ناس، فما جماعه رجعت تمشي، فما جماعه رجعت تحرك في ايديها، وفما حتى شكون ركبنا لهم قلب اصطناعي اي بيس ميكر. اي والجماعه اللي ما عندهمش خشم شو عملنا فيهم؟ باللا ديموكراتيزاسيون تاع لامبريسيون 3 دي، فما شركات في سيليكون فالي نجموا يمبريميو قلب اصطناعي من خلايا اصطناعيه. الاوجمانتد هيومن هما جماعه اللي لاباس عليهم اما نركبوا لهم ديزيكزوسكوليت ولا حاجات اخرى باش نقويو لي بيرفورمانس هيومان. مثلا في الميليتير نركبوا لهم ديزيكزوسكوليت باش يجموا يهزوا مواد ثقيله ويكون عندهم ريزيستانس اكثر. الدومين هذا ماهوش ليه بركه بالميليتير، فما بليزيور سبورتيف ركبوا مواد اصطناعيه باش يجموا يقويو لي بيرفورمانس نتاعهم، وفما دي سبورتيف يامنوا انه ترانس هيومانيزم هو لو فيتور دو سبور بروفيسيونيل. السيبرنيتكس حاجه تحفونا برشا، وكيما ريتو تنجم تنقذ برشا عباد وتزيدنا في امل الحياه قبل الموت. اما زاده تنجم تصنع لنا مجتمع جديد وتركيبه جديده. كونكلوزيون اي كريتيك. كما قلت قبيله الترانس هيومانيزم حاجه تحفونا برشا، وهي عندما يقع دمج التكنولوجيا بالانسان. اما زاده تنجم تصنع لنا مجتمع جديد ويكون فيه الهيومن، ريبيرد هيومن، اوجمانتد هيومن. فما دي سوسيولوج خايفين من المجتمع هذا، يقولوا ان التركيبه هذه تنجم تصنع لنا عنصريه جديده. مثلا اوجمانتد هيومن يولي يحقر في الريبيرد هيومن، يولي يحقر في النورمال هيومن. اي لا عنصريه، وتصور يجينا رابورات الكاكاويه شوفوني انسان عادي وما عنديش الاله، قلبي من الخلايا وقلبك من الفولاذه. زواوله رانا. الموفمون ترانس هيومانيست قاعد اون بلين اكسبانسيون وحاجه تحفونا على الاخر، وكانك مغروم بالشيء هذايا ننصحك برشا انك تعمل دي ريشيرش على الموضوع هذايا، خاطر حاجه ما فيهاش حتى ليميت. فما برشا حاجات اخرين ما حكيتش عليهم كيف النانو تكنولوجي والنانو روبوتس، اما باش نحكيو عليهم في حلقات جايين ما تخافوش. حب زيدا نلفت انتباهكم المونجا التونسي صنعوا واحد اسمه احمد توج، اسمه كريس فيست، يحكي على مجتمع سيبرنيتيك وين العباد تنجم تحول الخلايا الحيه نتاعها الى مواد اصطناعيه. سوم الكتاب هذايا 10000 وبالحق خلاني نكتشف برشا حاجات ما كنتش نعرفها. شنو 10,000
قبل ما نكمل الفيديو هذايا نحب نقول لكم اللي فما باج فيسبوك تنجموا تتابعوا فيها لي زاكتواليتي تاع خرمولوجيا، ونحب نشكركم برشا على السيبور اللي تقدموا فيه، فريمون يعطيكم الصحه فرده فرده. هكا الفيديو نتاعنا فات، نقول لكم حطوا بوس بلو، ما تنسوش تفرقوا على الفيسبوك بالبارتاج. على بروشين وان شاء الله في نوفمبر.